أنا أقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب. كان أحمد يقول البدع بيننا وبينكم الجنائز. فادعوا الله سبحانه وتعالى وحده، وعلموا الناس هذا، واعبدوه وحده، وربوا أنفسكم وربوا أولادكم وأسركم وعشائركم على توحيد الله الخالص، فإنك والله معرض للنار والخلود فيها إن لم تتقن التوحيد، تتقن معنى لا إله إلا الله محمد رسول الله التي تسأل عنها في قبرك، وتخرج بها إن كنت عاصيا من النار، تخرج بهذا التوحيد. فلو جئت بملء الدنيا من النفقات من الذهب والفضة وأنت مشرك بالله، يجعل الله ذلك كله هباء منثورا. ولو عبدت الله ما عبدته وأنت تتخذ معه أندادا مع الله تبارك وتعالى، فلن يقبل الله ذلك منك، ويراه شركا سبحانه وتعالى، ويعاملك معاملة المشركين. نسأل الله أن يثبتنا وإياكم على دينه الحق. اقرأ أخيها ورتل القرآن، اسمح بصوتك.